البويضة الشرقية 18 10 قنابل عنقودية على قرية البويضة الشرقية. هذا ما يرمينا به بشار الأسد، وأقسم بالله العظيم إننا صامدون. إذا بترمينا بنووي، ما هو بهدول، بنووي بدنا ننزلك، بدنا ننزلك. ما فاجرين يعني؟ لا ما فاجرين. كتابتهم غريبة، الكتابة غريبة. الحمد لله على السلامة. خلي بشار الأسد يحويك بسوريا بعد إسقاطه يا روسيا.